مرحبا حبايبي الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير، اتم صحة وعافية. نبتدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شلونكم حبايبي؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير وأتم صحة وعافية. مشتاقة لكم أكيد، كومة كومة كومة. عايفتكم تقريبا صار أسبوع إلى 10 أيام. تسمعون العافية، كنت مريضة وما أقدر أحكي ولهذا ما قدرت أسجل. نزلت لكم كم reels وخلاص ها هي. فاليوم صارت طلعة مفاجئة. طبعا صار لنا اسبوع نتفق على طلعة انه نروح للزوراء ناخذ اكلنا ويانا ومن هالسوالف. احنا يعني البيت احنا وبيت جوارينا. فالآخر لحظة انه لغت الطلعة الصبح، صبح لغت الطلعة. ف خلاص يعني نسكت لا ما نسكت. اجتي حماتي هي وبنات جوارينا، قالوا خلينا نطلع نشوف فيلم. طلعنا نشوف فيلم بمول الجادرية. بصراحة أنا أول مرة أدخل لمول الجادرية، حلو ماشي حاله، الفيلم كان همينه حلو. العفو حبيباتي. فوصلنا قلنا خلي ندخل ونشوف شكو ماكو جوا. راح أعوفكم ويا الفيديو، إذا أكو شوية تعليقات من عندي راح أدخل لكم بنص الفيديو. okay يلا خليكم ويانا. أول ما نزل ال brand مال كيكو بيش أخذتي حمراء 65 و 75. مش حلوة. اي لا انا مو قاعده الاربعه ماكو مشكله. صحيح يومي هم قالت ماشي عندي كل وقت. اول مقعد. ادور على الحلو. بقى هاي شغلات مال بهارات، هو بقى هاي شغلات مال بهارات. عاجبني اغير مطبخي، اسوي خشبيات. شو تقولين؟ باعي شلون حلوة، cute. شنو ربكت؟ لازم تثبتيها بأكثر من دمبوس بعد. الله كيوتات. wow، بغداديات يجننوا. ما شاء الله تبارك الرحمن. خيرية صارت. هذا يدل على انه احنا من زمن الجيل القديم. اي والله، طبعا كلش عجبني. والجراموفون. اي والله. كل شغلاتها صدق والله الشغلات القديمة حلوه. اي والله. والله صدق. شغلات بعد صوبك على الجيل. علمك عندي اني الاصلية يعني الكبيره. يا ليش والله بعد. العظيم لحد الاصلية الاولانيه. اي والله، حياتي انت والله. رؤى وين راحت؟ دخل الدور على مقات من حازم. wow، زينب هنا لقينا مال علاء الدين، صوبة مال علاء الدين وهاي شغلات صغار هناك. صوبه اي. هذا شنو هذا على الحسد؟ واي cute. Sorry. طبعا سويت جدر دولمة، أتمنى يا رب يعجبكم. أنا مسوية الدولمة وياكم دائما بالقناة، فحبيت أشاركها وياكم مشاركة سريعة. يا رب إن شاء الله الفيديو عجبكم ونال استحسانكم، ولا تنسوني بال like والاشتراك، فعلوا زر الجرس، comment حلو مثلكم. أحبكم كومة كومة، وانتظركم بالفيديو القادم، مع ألف ألف سلامة.